السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین، امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو شاد و آباد رکھے۔ تو حفظ قرآن کے حوالے سے ہم لوگوں کا سلسلہ چل رہا ہے۔ آئیے آج سورہ نساء پارہ نمبر 4 کا جو ہے تیسرا سبق ہے، آیت نمبر 6 سے۔ آئیے ہم لوگ شروع کرتے ہیں۔ جس طرح آیتوں کی تکرار میں کر رہا ہوں، اسی طرح آپ بھی میرے ساتھ آیتوں کی تکرار کریں اور غور سے سنیں، بار بار پڑھیں، کوشش کریں، محنت کریں۔ انشاءاللہ آپ کے لیے قرآن شریف یاد کرنا بہت آسان ہوگا۔ اور شروع سے لے کر آخر تک ویڈیو ضرور سنیں اور کوشش کریں ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور مجھے دعاؤں سے بھی نوازیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں، پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحيم بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحيم وابتلوا الیتامی، وابتلوا اليتامى وابتلوا الیتامی، وابتلوا اليتامى وابتلوا الیتامی، وابتلوا اليتامى وابتلوا الیتامی، وابتلوا اليتامى وابتلوا الیتامی وابتلوا اليتامى حتی حتى حتی حتى حتی حتى بڑی ہا نکالیں، حتی حتى حتی حتى اذا بلغوا النکاح، إذا بلغوا النكاح اذا بلغوا النکاح، إذا بلغوا النكاح اذا بلغوا النکاح، إذا بلغوا النكاح وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح، وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح، وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم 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 منهم رشدا فإن آنستم منهم رشدا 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 فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم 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 أموالهم فادفعوا إليهم أموالهم فادفعوا إليهم أموالهم فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها ولا تأكلوها ولا تأكلوها ولا تأكلوها ولا تأكلوها إسرافا وبدارا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا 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 أن يكبروا وبدارا أن
يكبروا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ولا تأكلوها إسرافا गुन्ना ना करो, وبدارا वहाँ गुन्ना ना करो. ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا أن يكبروا أن يكبروا أن يكبروا أن يكبروا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح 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 فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا ومن كان غنيا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان غنيا فليستعفف فليستعفف ومن كان غنيا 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 فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فليأكل بالمعروف فليأكل بالمعروف فليأكل بالمعروف فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم فإذا دفعتم فإذا دفعتم فإذا دفعتم فإذا دفعتم إليهم أموالهم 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 فإذا دفعتم إليهم أموالهم
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فإذا دفعتم إليهم أموالهم فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم فأشهدوا عليهم فأشهدوا عليهم فأشهدوا عليهم فأشهدوا عليهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا فإذا دفعتم إليهم أموالكم فأشهدوا عليهم فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالكم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا آمنت بالله صدق الله العظيम। हज़रात, मेरे भाइयों मेरी बहनों, बस इसी तरह कुरान पाक याद करने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये कुरान पाक आपको अच्छा खासा याद हो जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको कुरान पाक याद करने याद कराने की तौफ़ीक़ रफ़ीक़ अता फ़रमाए, कुरान शरीफ की तिलावत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।